سمعوا اخر الاخبار. عرب حادقنا في العرب خوتو. قالك سوريا دارت الفيزا على دول شمال افريقيا ومن بينهم المغرب. دابا واش تدخل العقل؟ راه ما تدخلش العقل. دولة عربية على دولة عربية، سيري ديرها على امريكا ولا الدول الاوروبية، على الامارات، على الامارات. يالله هادي هي الشرع، تتا وليتي شرع تركتها قتال. دابا وليتي تحلو لك العينين، بستي يد تراب وطبطب عليك وانت تبدا في شمال افريقيا. راه ما محاشينوش ليك، ما عندنا ما نديرو، نمشيو نديرو في سوريا يا الشعب. الله يعمر ليه الدار. ولكن انت الشريع خرجتي شريع، والله الا خرج شريع. قال لك اش كنت غندير ما غندير، بحال تقولي ملي غيحيد يدير لنا الفيزا. حنا كنا معمرين ليه البلاد، البلاد راه كلها انقاد على الروفات ديال دوك اللي قتلتو. كنتي مع الاخوان وصدقتي مع الحكام، تتحلوا لك العينين يا وليدي. قال لي عام ملي نغلاض ونكبر ونسمان ونقوى تقوى على خويا. حنا لما نمشيو عندكم عندنا ما نديرو، الله يخلي لنا. شوفوا الفوق، شوفوا اوروبا اللي نمشيو حارقين ونرجعوا الرونج رونج، ونرجعوا بالجيوب عامرين بالفلوس. اش غنمشيو نديرو في الشرق؟ هادوك الكويت بدات كتحيد الجنسية، الناس كاع عاقلين ما عاقلين حتى على حد. جدودهم كانوا تم، خرجتهم عربة عربة كنتو عرب. قالك دابا دار ليا الصدمة، دولة عربية لا دولة عربية. واش ندير؟ وما بيننا وبينهم الخير والإحسان. شحال كانوا في المغرب في الفيروجات كيطلبوا كيساعدوهم الناس، وقفوا معاهم. كان الشعب هذاك من الحكام بان ليه طرا حنا الراس، بالك الوطن العربي وشمال افريقيا. شمال افريقيا راه نتوما كتجيو كتحاربوا من تما من عندنا وكتطلعوا لاوروبا. اش غنمشيو نديرو عندكم؟ اخر قال لي اخر ما غنات ماكلتهم الفيزا على المغاربة. اخويا راه حتى مغربي، اخر مغربي يفكر يمشي لسوريا. اش في سوريا؟ اش خليتو فيها؟ ما خليتو فيها والو، كلها حرب ودمار وموت وقتل. اش غنمشيو نديرو في سوريا؟ كله مرض وكله بان لكم مع فيزا. قال الحق الله كضحكوا يا العرب، خرج لكم العقل ما لقيتو ما ديروا. دير شي حاجة، دير الحدود ودير البوليس ودير الديوانه ودير على دوك اللي كيدخلوا لك السلاح والتهريب لقيتي ما دير. ماشي انا نقول لك انا مغربي اخر واحد تقول لي تمشي لسوريا وتعطوه دار وتعطوه 10 العيالات، ما عندهم يدير بكم، عندهم يمشي يدير تم. يقول لك انا نجلس في بلادي. والله هادشي تا كيجيب الضحك. قال لي انا وخويا على ولد عمي، وانا وولد عمي، انا وخويا وولد عمي على الغريب. هادو لا هما الشي الاخر على خوتو، حتى واحد ما غيمشي عندك. خلي دوك البيبان محلولين عا الناس ديالك، راه الناس ديالك وهربوا. مثلا حنايا المغرب راه هارب عليكم، لا في الكورة لا في اي حاجة. اخر حاجة راه الكورة الرياضة هارب عليكم. اش غنمشيو نديرو عندكم؟ اشنو نمشيو نجمعو العظام ديال الميتين ولا نجاهدو مع دوك المجاهدين في النكاح؟ ما كاين حتى حاجة عندكم. ما كانت سوريا. تبارك الله فيها الناس خدامين وفيها الناس عباقره وفيها ناس، ولكن كلشي هاجر، دكاترة كلشي هاجر، حتى واحد ما بقى تما، خلاوها ليكم وهربوا، خلاوها لدوك صحاب الجنس والنكاح، ترك واحد منهم. جاي دابا تقول لا اسيادك فرض عليهم الفيزا غندخلوا بها الجنه، فرض على راسك. انت اللي كنتي قتال، قتلتي في خوتك تما، دابا وليتي دير الفيزا باش وقيلا تسد عليهم، يقولوا شي مبرر. اما الفيزا علاش غديروا الفيزا؟ ما عندكم حتى حاجة، الناس غيمشيو يحسنوا وضعيتكم، راه نتوما غتجيو، راهم جاو واستقروا عندنا، كالوا وشربوا ورحبنا بهم. حنا اش غنمشيو نديرو عندكم؟ حنا قريبه لنا اوروبا، نحرقوا على اوروبا، علاش غنمشيو عندكم؟ نضربوا هاد المسافة، نضربوا هاد المسافة كاملة باش نمشيو عندكم نتوما. شو شحال من الناس غنقطعوا خويا، نمشيو على مصر، نمشيو لعمان، نمشيو للسعوديه، نمشيو للعراق، نمشيو لسوريا. اش غنمشيو نديرو فيها؟ تعطي الله اش غنديرو فيها؟ راه اخر واحد ما قاري ما سامع ما عالم، جالس في الجبل، ما عمرو ما قرا، ما عمرو ما تمدرس، راه يقول لك سوريا شنو، فين جات، اش من بلاد، اش عندهم؟ عندهم على الحرب، قتلني نقتلك، وقلت لك كل ما يمشيو يغبروا في تحت الارض، عندكم على الحبوسه، السجن هما اللي عندكم تحت من الارض. قلبوا قلبوا على دوك الناس اللي باقيين مردومين تحت الارض، خرجوهم بعدا يعيشوا يشموا الهواء، عاد شوفوا سيادكم شمال افريقيا، قرب التاريخ الى شمال افريقيا. وزيد واحد الكلمة نقولها ليك، الشرع الشريع والمشروع، حنا ما نمشيوش عندك، واخا طلبنا، واخا تقولنا تعالوا راه نخلص عليكم طيارة aller-retour، الا ما عجبكمش الحال رجعوا، راه ما نمشيوش عندك، عندنا ما نديرو بك. شي الدول العربية اللي كيفهم ما يمشيش ليها، مختار كان مضطر. الدول العربية لا تكبر شانا وتضعك في الحضيض الاسفلي. علاش خاصك الكفيل؟ وقالك الفيزا والكفيل بجوج، مش شديتها منك شدها من الكفيل، الكفيل تولي تخدم بحال الحمار، اش غيدوك تما؟ تسرح الغنم في الصحراء ولا الجمال، تما راه ما كاين حتى حاجة ليه. سير غبر لك الشقف فيما كان شي واحد في حالك، سير تقرا، راه كيجمع البلاد تا كتجمع.